واش المغاربة سمعتوا القنبوله؟ خص كل شيء يسمعها، خص المغاربة كلهم يسمعوها، حيث فيها كيفاش كيتقسموا المناصب، فيها كيفاش كتقسم الحلوى. نجيو الثانيين ونوضعوا الشروط وقل له يقرب لوزارة الماليه، والله لا شافها، والله لا شافها. ونذكركم 2019 مع السيد الرئيس عزيز الخنوش وانا وزير في الحكومة ديال الوزير الشباب والرياضة، العثماني قال لهم اما انا اما الطالبي، وخرج الطالبي وقال العثماني رئيس الحكومة. التجمع يدير التحالف، اذا كانت عنده رئاسة الحكومة ما غيشوفش هذيك الوزارة، الوزارة عندها مولاتها اللي هي لا ناديه، وغنجمعوا نطوير. هادشي باش كيرهب عباد الله، هادشي باش كي يرغب عباد الله، هادشي اللي كيعطي الوعود شوية الشجاعة. السياسة راه هي المواقف، وراه بالمواقف كتجي المناصب. اش لكم بالتخبيعه كتجي المناصب. فيها كيفاش هذا تياخد وهذا تياخد وهذا تياخد وهذا تياخد، وانت خص تصيفطها لامك وخص تصيفطها لباك وخص تصيفطها لخالك وخص تصيفطها لجدك وخص تصيفطها لولدك وخص كلشي يعرف هذا الشيء. واش سمعتوا بودنيكم بانه والله لا خدا وزارة المالية، والله لا خدا. نجيو الثانيين ولا الاولين ونديروا التحالفات ديالنا والوزارة ديال لاله ناديه هكا. يعني ما كاين لا كفاءة لا مصلحة المواطن، لا دوك المقاعد اللي كيجيبوا هاد الأحزاب تيشكلوا بها كتلة وتيديروا بها ضغوطات. واش سمعتوا كيفاش كيرهب الناس وكيفاش كيوعدهم؟ دابا الإشكال من هاد الشيء هو أن الأحرار يا إما مخترقين يا إما فيهم شي وحدين نيت اللي تيخونوهم واللي خرجوا هذا التسريب الصوتي هذا واللي من خلاله عرفنا هذا الشيء اللي هو خطير وخطير جدا، يا إما هما صيفطوا هذا ال message نيت باش أنه يتسمع وباش أن المعني بالأمر واش القجع غالبا، لأن وزارة المالية راه القجع اللي هو هذا الشيء كله معروف وهذا الشيء كله واضح، وحنا مغاربة واخا ما تعطيوناش السميات راه حنا ماشي مكلخين، وراه المغاربة متبعين، وراه المغاربة كلهم عارفين شنو واقع. مازال خاصنا تصدي، مازال خاصنا فقط شوية ديال الشجاعة باش نوقفوا قدام هاد المسرحيات. واش شفتوا كيفاش الاصوات ديالكم والمقاعد والناس اللي كطلعوا كيفاش كتكون التوازنات؟ واش شفتوا شنو هي؟ قال لهم العثماني والله لا خديتي الوزارة يا انا يا الطالبي. واش دابا كتسمعوا بان هاد الناس فاش كيطلعوا حتى للحكومة فاش كيشوفوا يشكلوا واحد الائتلاف حكومي ما كيشوفوش فينا هو مثلا الكفء هنا واللي يقدر على هاد المجال وهاد صافي صراع وصافي عطيني نعطيك وصافي نكون ما يكونش هذا الا كان هذاك الله يعاونكم وصافي ومشى الائتلاف وخصهم يعاودوا من الاول. فقط لاشخاص ربما مشاكل شخصية، ربما مواقف بيناتهم، ماشي داك الشيء حزب وتكتل مع تكتل وتوازنات سمعوا بعدا واش المواطن كيتذكر، شوفوا بعدا واش مصلحة المواطن ولا شنو مخرج لهم. لا يا نكون يا ما يكونش، انا فاش نكون ونكون قوي وعندي الاصوات ديالي وكذا ونضرب صافي. وحنا حنا دابا راه عواد لواحد العافية كتشعل باش ان وحدين يسخنوا. واش فهمتوها المغاربة؟ يا ارجوكم، انا عارفكم بانكم كلكم فاهمين هذا الشيء وكلكم عندكم اسئلة واراء وكلكم ما عجبكمش الحال، ولكن راه ما كنديروا والو، راه ما كنديروا والو، راه بحال هذا الشيء راه لقطات تاريخية اللي خصها تمرر بيناتنا، خصني تدخلنا للدماغ بان هذا الشيء راه ماشي هو هذاك، ونفهموا بان هاد الناس ما باغينش المصلحة ديالنا كمواطنين.